سلام حبوباتي الغاليات، اليوم راح نخدموا مع بعض la commande جاتنا من عنابه. الزبونه بعثت لي قماش مفصل معاه ورقة توضح الموديل اللي حباته والطرز اللي لازم نديروه. هيا نكتشفوا مع بعض التفاصيل ونشوفوا الخدمة كيف راح تخرج. اولا نحضروا واش يلزمنا من السلعة. l'organza نحتاجها، la biseline نحتاجها، وكذلك الشعرة نحتاج الساري رقم 7 ST4، وكذلك نحتاج اللون الاخضر. هنا بديت نصمم الرشمه ونركز على افكار الزبونه باش نخرجوا لها الخدمة كما تحب. بعد ما صممت الرشمه نرجع للقماش، نلصق la biseline مليح بالحديد، ولازم نتاكد انها لصقت باش ما طيرناش في الطرز. نروح نابليكي الرشمه على القماش، وهذا هو القلم اللي نستعمله وبزاف سقسيتوني عليه، قلم مكياج العيون ابيض. ونروحوا للمرحلة اللي نستمتعوا فيها اكثر واللي هي نطبقوا الرشمه على القماش بالطرز. اول حاجة لهنا انا طرزت الاوراق 3D في نيت هوب، ومن بعد نروح للقماش ونطرزو الموديل. وهنا راني نطرز في الموديل بال machine l'industrielle zigzag. واخيرا هنا كملنا الموديل، جا شباب وجا روعه، خدمة مفينيه بالطبع والشان. ان شاء الله ملبوس لهنا والصحة لمولاتو. قولوا لي رايكم في التعليقات، ومرحبا بكم عند الريم الجميل.